3 2 1 اكشن. انا قبلت الدعوه ذي لثلاث اسباب. نعم. السبب الاول انا ولد الشرقيه. اوكي. السبب الثاني اعتقد شركه ارامكو سوت شيء كبير لمنطقتنا. يعني السبب الثالث المذيع السيء هذا من الناس اللي اعزهم وحبيت اني اطلع معاه. الله يعطيك العافيه. نقله شخص من الشرقيه او ذهابه الى جده يعني في اختلاف، يعني مهما لا. الحجاز ميزته منطقه تتقبل الجميع، اقل منطقه في المملكه فيها عنصريه. فالشرقاوي اذا طلع بزفره الدمام راح زفره هنا هامور وهناك ناجل، نفس السمك يعني. منطقه تتقبل، ما تحس بغربه. انت جبت طاري الاكل ابو بدر، الاكل في جده عندك مثل الشرقيه هنا؟ يعني ما فرقت كثير. انا قاعد اوروبا يعني جده يعني. طيب الرجال كم واحد بالتحيه يؤيد ان المراه تلعب كره القدم، تلعب لعبه رياضيه؟ لا، استنى. لا كره قدم. اجل. لا. شو الالعاب اجل؟ ممكن تلعب سلاح شيش. اوكي. إيه؟ تلعب ايش اللي تلعب كره قدم طيب؟ كرة قدم لعبة عنيفة، أنا ما أعتقد أنها تناسب طبيعة المرأة، الرمي السهام، تنس طاولة، يعني في لعبات رياضية تناسب طبيعة المرأة، لكن كمان اجسام ومصارعة لا. طيب خلينا ناخذ استفتاء حي ابو بدر من الجمهور اللي أيد توجه ابو بدر في انه المرأة من الجانب الرجالي، النساء لا تشاركوا لو سمحتوا. من الجانب الرجالي نسمع تحية. اوكي، الحريم كان اسمع. طيب اللي ما يأيد برضه تحية، اللي ما يأيد الصف الأول اللي ما يأيد. طيب الرجال توقفوا لو سمحتوا، نجي على النساء. من النساء اللي تأيد ما ذهب إليه أبو بدر في إنه ممكن المرأة أنها تمارس بعض الألعاب، يعطينا تحية. طيب اوكي، اللي ما تأيد؟ خايفين من الرجال فيه. طيب بس المشكلة الأشياء اللي زي هذه ما راح يتم فيها استفتاء بهذه الطريقة. لا يعني هذه شريحة، ما حدش حيسأل حد. في بداياتك كنت مراسل حربي. لا مش في بدايتي، أنا بديت 86 في جريدة اليوم. اوكي. طبعا جريدة اليوم في ذلك الوقت عشان لا أحد يزعل علي. تجي بعد 10 سنين هم نفس الناس، ما كان يتغير أحد. عارف يعني زي الإنجليز. جاي تروح 20 سنة ترجع تلاقي نفس الشخص، نفس البواب، نفس الفراء، ما حد يتغير. فطبعا كيف تدخل؟ فجيت اشتغلت عندهم كهاوي. جلسوا لي بكل الطرق انك لا يمكن تدخل الجريدة، يعني لا يمكن تشتغل معنا. اشتغلت معاهم سنة كاملة مجانا. ولا رضوا ينزلون اسمي، كانوا يشتغلوا ما ينزلون اسمي. دمام اليوم. بعدين اعطوني طلب مجنون، يعني كانك واحد صحفي جديد تقول له الان راح اسوي مثلا مع رئيس نادي الهلال او مع الامير نواف، واحد صحفي جديد ما عنده بطاقه، كيف يسوي لقاء مع نواف فيصل؟ ما يمكن يعني. طلبوا مني لقاء مع الامير عبد الله بن سعد رئيس نادي الهلال الله يرحمه ذاك الوقت. قلت لهم مستحيل، قالوا تبي تسوي تتعين روح تسوي لقاء مع عبد الله بن سعد. طيب شو اسوي؟ ما لقيت حل الا اسوي لبس طاقيه وشلت الغتر والعقاب، اخذت معي مسجل ورحت الملعب، كان نادي الهلال جاي يلعب مباراه مع النهضه ويلعبون تدريبهم، فدخلت كذا كني مساكين كذا يتيم. يعني كاتب خدعه الحقيقه. وقفت كذا الامير التفت قال وش عنده الولد هذا؟ قلت طال عمرك ممكن اقول لك كلمتين؟ ايش فيه؟ قلت انا يتيم واصرف على عائله واتدرب في جده ورافضين يعينوني الا اسوي معك لقاء. قالوا طبعا، وقال لي الامير وطبعا مستحيل تسوي معي لقاء، فبالتالي هم بيتخلصون منك. قلت له اي نعم طال عمرك. قال غصب عنهم تسوي اللقاء، تعال وسوي لقاء معك. طبعا المسجل مو كذا يعني ستيريو ماخذه مال البيت سويت اللقاء وديته للجريده. قالوا لا لازم، وريتهم التسجيل قالوا لا ما نصدقك، اللقاء قوي، هو اللي حاط الاسئله حتى انا ما عرفت اسال. واخذت اللقاء فرغته ورحت لفندق الشيراتون اللي اوبروي كان اسمه اول، وقع لي على كل ورقه ورحت للجريده ونشروه وعينوني وتعينت عقبهم جماعه. الصحفي اللي يقدر يؤدي عمل رياضي يستطيع ان يؤدي عمل سياسي الا اذا كان اساسا مش صحفي. في قصه وهذه حلوه تركزون فيها تضحكون.
في صحفي مصري عظيم اسمه مصطفى امين، هذا من اعلام الصحافه المصريه، سوى اجتماع للتحرير، كل جريده فيها اجتماع يتم الساعه 11 الظهر، يتفقون ايش اللي بينشرونه في اليوم نفسه، وفي اجتماع الساعه 5 المساء لما يجون المراسلين جايبين الاخبار. الساعه 5 العصر جو المراسلين جايين، في كل وزاره في مراسل، في مراسل وزاره الدفاع، مراسل وزاره الداخليه، في مراسل وزاره الاسكان، كل واحد جايب اخبار. فجالسين في الاجتماع الا المراسل حق وزاره الكهرباء جاي يطوطح يدينا كذا طفشان كذا، فقال له رئيس التحرير ايه مالك؟ قال يا فندم ما فيش حاجه النهارده، ما فيش وزاره اخبار. قال ليش؟ في وزاره ما في اخبار؟ قال والله ما حصلش حاجه، اصلا سياده الوزير وهو طلع في الاسانسير قطع كهرباء، قعد 6 ساعات في الاسانسير، بعدين نزل وروح البيت. قال ما في اخبار ها؟ قال اقسم بالله تطلع برا انت لا يمكن تكون صحفي، هذا الخبر، هذا اهم خبر، وزير الكهرباء قطعت عنا الكهرباء في الاسانسير مش خبر، معناته ما في حس. فاعتقد ما لها دخل صحافه رياضيه او فنيه، اللي عنده حس صحفي ممكن يكون صحفي جيد. طيب. لما مسكت مدير ART سنه 2005، تعرفون ART اخذت الدوري السعودي، كانت اوربت هي اللي ماسكه الدوري. اوربت الطاقم حقها مع احترامي تقديري، انا ماني يشوفيني يعني الجنسيه السعوديه، بس كان اغلبهم مش سعوديين. فحبينا نسوي تجربه، الله يمسيه بالخير الاستاذ محي الدين صالح كامل، فجاء قال لي اريد اني اسوي تجربه، شو نسوي؟ قلت له طال عمرك خلينا نجيب شباب سعوديين. قال لي يبغى لهم تدريب. قلت له خلينا نحاول. قلت له كفايه دعوه كل واحد منهم، يبقى الله سبحانه وتعالى يبارك لنا في المشروع بدعاويهم. جبنا 90 شاب سعودي، بعضهم كانوا لعيبه سابقين، بعضهم ناس كانوا مغمورين، بعضهم من الشارع كانوا شباب. الان الاسماء اللي لو قلت لكم اياها كلهم نجوم وتوب وماسكين الجزيره وابو ظبي والكاس والقناه الرياضيه، كل ذول 90 شاب اللي جبناهم واخذوا فرصه، وكانوا كلهم موهوبين، ما لنا منه، احنا بس مجرد الله سبحانه وتعالى خلانا سبب نفتح طريق. عشان كذا انا مقتنع ان المملكه، وما اقولها مؤامره، بس انا سعودي شلون مجاوب. البلد هذه مش فيها نفط، هذه فيها امكانيات خطيره، بلد في مملكه فيها امكانيات بشريه عظيمه، محتاجه اداره جيده لهؤلاء الشباب، راح يحققون شيء روع، بس شوي فرصه ورعايه وانفاق. ومن هؤلاء الشباب ابو بدر كان يعني قال لي بدر روح مع الشباب تعلم منهم. بين الشوطين نزل من الاستديو، انا اتذكر يعني هذه الشغله يمكن ما انساها يعني في حياتي. كان قاعد تحت الكاميرا وقال لي تعال اطلع على الهواء. حتى اذكر كان لاعب نادي السالميه الكويتي في كاس الخليج. فاول ما طلعت يعني كان يقول لي اوكي، كان طبعا يشجعني ابو بدر، طبعا ما كنت اوكي، انا ما ادري كنت اوكي ولا لا يعني على قياس كلامك كنت رائع، يلا. ايه، فكان يشجعني من تحت الكاميرا، يعني تخيلوا هامه وقامه كبيره من وليد الفراج، يعني كان تحت الكاميرا كان يوجهني اوكي. فالحمد لله من بعدها انطلقت يعني، ويعني دائما انا اقولها يعني بعد الله ودعاء الوالدين، يعني فضل ابو بدر ما راح انساه طبعا، ما حييت في جميع المجالات حقيقه، مو بس الاعلاميه، انا تعلمت من ابو بدر يعني حتى الحرص على العمل، تعلمت الاحترافيه، تعلمت الانضباط، حتى من خلال المباريات. تخيل مباريات كبيره كان يدز لي مسجات احيانا، حتى لو يعني يوم طلعت من القناه بصراحه يعني يدز لي دائما مسجات، يوجهني بتوجيهات، يعني مهما الواحد يوصل ما راح ينسى فضل ابو بدر بعد رب العالمين. فضل الله. يعطيك العافيه بدر. انا اشكر خواتي على حضورهم، بيض الله وجهكم، شرفتوني بوجودكم. والاخوان الموجودين الله يبيض وجهكم، شكرا لحضوركم. اتمنى اذا في احد اللي يحب وليد الحمد لله على محبته، واللي زعلان علي انا ما تخلي في بالك حاجه، بس ما في شيء صار اللي تسمعونه يعني لما يقول لك فلان ضد النادي الفلاني، ما في اعلامي يصير ضد نادي، لان احنا مش مشجعين، احنا بالنسبه لنا مقدمين برامج. يعني فاز الهلال دلعه اكسب جمهوره، فاز النصر دلعه، ما في شيء ناقص من جيبي لما يفوز النادي الفلاني والنادي الفلاني. وثق ان ما في رئيس نادي كفو ان يقدر يقول لاي مذيع محترم شو تسوي ولا شو ما تسوي. حياكم.
شكرا وليد الفراج، شكرا بدر رافع، الشكر موصول لكم ايضا انتم على حضوركم.